احنا كدولة ديمقراطية باش نستعرفوا بالقانون. اصبر اصبر، نستعرفوا بالقانون. القانون تاعنا وشنو؟ الدستور. الدستور في المادة 102 وش يقول؟ يقول الرئيس كي يكون مريض يتنحى من الرئاسة. دستور عندنا من المادة 107. هاد السياسه، اصبر اصبر اصبر، على بالنا يا حسره. الجزائر دوكا انت كي تبدل لي نظام، ياك عندك نظام فاسد، نظام خلاص فاسد وفاق الشعب كاع. كي خرجنا في ال22 وخرجنا في ال premier وال8 مارس، هذا كاع فقنا بكم يا الفاسدين. بصح انت نظام فاسد جيب لي منه انا نظام فاسد خلاص يتنحى كاع. ماشي معناتها ويحيى راح ماناش نطالبوا بتغيير حكومي. كي بوتفليقه، كي الساعد، كي القايد، كي هادو كاع يروحوا يجيبوا له خرج جديد. والاحزاب السياسية لازم تعرفوا بلي البرلمان اللي normalement يمثل الشعب ما راهوش يمثل الشعب، هو جزء من النظام. البرلمان، الاحزاب المعارضة، كامل جزء من النظام. هادو يستعملوهم parce que اللي يهدر صح واللي يقول صح واش كاين يخرجوه من البلاد، ما تلقاش في الجزائر. ما دوما المهرجين اللي يجي يقول لك انا معارض والاخر، هادو كذابين. انا على بالي حاجة، تسمعوا للشعب بلا مزيدكم. ماناش نطالبوا بحاجة، راكم تسالوا هذا حقنا وحنا ندوه، وحبيتوا ما تعطيهولناش نخرجوا اليوم وغدوه وغير غدوه ونقعدوا غير الشعب الجزائري اقسم بالله غير صامت، والصامت يغلب القبيح. حنايا اذا هما يعني يقودوا، حنا شواكر ياك، حنا اللي نديسيدي واش كاين ياك، وماشي عليهم هما يقولوا يا بدلنا لكم ويحيى جا قدم الاستقالة خلاص انا فرحان. البارح شفتهم خرجوا défiler، عبالك في الدار قاعد نضحك، قاعد نقول كيف مهبلان. قال لهم كاين الانتخابات، ندخل في عهده خامسة نقعد عام ومن بعد ندير انتخابات مسبقة. ومن بعد كي شاف باللي قالوا له لا لا، واش دار؟ شغل راح نحى الانتخابات وزاد العام، تسمى العام كاين. وكما قال لك الحاج موسى ولا موسى الحاج، تسمى حنا واش نقولوا؟ حنا هما الشواكر. اذا هما ما عندهمش، هما يا ربي واحد 40 في قصر الرئاسة، رانا 40 مليون ما تقدروناش. والشعب الجزائري اذا دار حاجة لهنا في راسو والله غير يديها، وكيما داوها الشهداء وحرروا البلاد في 62. اليوم اصبر اصبر، ستستقل الجزائر من هذه العصابة الفاسدة، وستقوم جمهورية جزائرية ديمقراطية شعبية جديدة ثانية بدون ما نسحقوا حتى واحد. يلي كان ما على باليش كان عساس في البلدية كاع يتنحاو، يتعاودوا يجوا كاع جدد. تكون حكومة تاع كفاءات، تكون حكومة تاع كفاءات ويتغير النظام ان شاء الله. والجزائر حنا.